يلا نبداو. غنبداو. فوالا ليماج هي جبدناها. هاد الغوبير هذا ملي تتبغيو تيفاسيو لي غوبير ديالكم افيشاج افاسي لي غوبير. الوغ ليكزارسيس اللي عندنا اليوم بحال اللي تنديرو دائما، عندنا ايماج دو باز وخصها ترجع ليا بهذا الشكل هذا، ولكن حنا ما عندناش كما قلت لكم، ما عنديش لي ميم تكستير ميم اوبجي ميم فوتو داكشي، مي حنا نشونجيو نشوفو غير لا تكنيك كيفاش. مي سي دوماج كلشي نتوما تديروه في 3 دي، يعني ما غاديش تحتاج. سي بيان سي بيان. الوغ هنايا غير جمعت لي فوتو اللي غادي نقدروا يساعدونا. مشيت ديريكتومون نبدا بلي تكستير ديال الحيط. غادي ناخد هاد ليماج او نبدا بهاد ليماج ستون نحلها في فوتوشوب، ماشي تجليسيوها ديريكتومون، لا لوحه ديريكتومون حلها في فوتوشوب. باش سد هادي غنمشي ديريكتومون هنايا. بون موان ايماج عندنا صغيره مي لي تكستير عندنا كبار، اذا بونتي تتحاول تشوف لا زون اللي غادي تبان فيه التكستير. اوكي بطبيعة الحال افيك شيفت. اذا البلان ديالي كيخص يكون اون وندير لي برودوي باش يديكاجي ليا تو سكي بلان. نسيليكسيوني كالك اللي فيه البلان، ناخد باكيت ماجيك. اذا خديت باكيت ماجيك، غير باكيت ماجيك الا كانت ليماج ضعيفه ولا شي حاجه ضروري تنقصم من طوليرونس، هي تتكون بار ديفو 30 32 ثم نقسم طوليرونس. اذا غادي نقول لي اجوتي لا سيليكسيون، غنشوف البلايص اللي غادي نقدر ناخد لا سيليكسيون ديالي. انا نقدر نطفي ليماج اللي عندنا غير بلان باش يبان ليا علاش خدام. لا نجي لهاد البارتي، اذا هادو اللي غادي نحتاج. سي بيان. اذا ينفع نسيليكسيوني ليماج ديالي ونكليكي عليها، غادي نكليكي على اجوتي على ان ماسك دو فيزيون. اذا كاع داكشي اللي ما داخلش فيه لا سيليكسيون، ندير الفيديو، كاع داكشي اللي ما داخلش فيه لا سيليكسيون تيتماسكا اوتوماتيكمون. اوكي لانه سون ماسك افيك ماسك، سون ماسك افيك ماسك. اذا هاد ليماج هادي نقدر نديتاشي لو ماسك مع الفينيت ديال لو كالك ونطفي. غير بور لانستون غادي نطفي سميت عليه لو ماسك ديالي. غنحاول ندير فلو ديريكسيونيل. فوالا مشيت للفيلتر فلو ديريكسيونيل. اذا انا مسيليكسيوني لو ماسك، خصني نسيليكسيوني الفينيت ديال لو كالك باش عرفتها. في لي فيلتر ما كانوش كلشي ماكتيفي. فوالا ملي تمشي نسيليكسيوني لو ماسك فيلتر تتلقى جاليري فوالا ما ماكتيفياش، وشي حوايج هنايا ما ماكتيفينش. اذا هنايا سيليكسيونيت الفينيت ديال لو كالك ومشيت لفلو ديريكسيونيل. اذا فلو ديريكسيونيل نتعامل مع 0.50 سي بيان. فوالا غير باش نحيد هذاك دابا ناكتيفي الشيناج او يبان لي لو ماسك. غنمشي عاوتاني اذا التكستير اللي كانت عندنا كيفاش دايره وهنايا كيفاش حولتها، يعني جبتها هنايا ابليكيت على لي زون اللي بغيت وفي الاخر درت لها فلو ديريكسيونيل. لا اذا نفيرمي هادي وناخد شي تكستير اخرى نحلها حتى هي فوتوشوب. فوالا غنغليسي ديريكتومون ليماج ديالي، نمشي نسيليكسيوني البلان اللي عندي اون هو تكستير غادي نابليكيها في هاد لا زون، نجي ليماج ديالي وندير لو ماسك. اذا باش ما يبقاش يتحرك معايا هاد لو ماسك هذا تديتاشيه تسيليكسيوني هادي، بغيت مازال ندير عليها موديفيكاسيون. اذا بونتي بور موا ترانسفورماسيون مانيال اون صغر التكستير ديالي وندير روتاسيون افيك شيفت كومبليس. لا الا بغيت مازال نزيد نصغر يا اوكي. اذا هنا لو ماسك ما تيتحركش ملي تديشيني يعني اللياج، يعني تديزاكتيفي اللياج اونتر لو كالك اي لو ماسك، الماسك تيبقى فيكسي. اما الا كان هذاك اللياج ماكتيفي راه اي حاجه ابليكيتي على الكالك تابليكي على الماسك. اوكي
اذا بقى لي غير التكستير ديال العود بور لانستون. لي كولور ما خدامش عليهم، يعني تنحط لي تكستير ديالي وداكشي عا باش نبدا نخدم على لي كولور. اذا فيرميت هادي ومشيت عاوتاني شفت تكستير ديال العود، يعني عندي هادي تاهي مزيانه وعندي هادي مزيانه. اذا هادي فيها بزاف ديال لي ديتاي. خديت ليماج ديالي حليتها في فوتوشوب ديبلاسيتها هنايا لا بور موا، تنشوف لاطاي ديالها بونتي. اذا الا شفنا الفيزيال ماكيت فينال تتلقى هاد التكسير. شوف العود غادي انكليني بهاد الشكل وهذا انكليني في هاد لونغل هادي. اذا الا قلنا هادي 45 وهادي موان 45 فوالا، وهادي فيرتيكالمون ها. نرجع للفوتوشوب. اذا عندي نبدا مثلا لي فيرتيكال صغار وديبلاسي هنايا صغار باش تربح لي ديتاي ديالك مزيان. فوالا اوكي. اذا نقدر نديبليكيها بوم جي بوم جي، يعني ديبليكيتها 3 المرات عندي هاد الكالك هذا. نطفي لي دول اللي فوق، واحده نحتاجو انكليني بهاد الشكل، واحده نحتاجو انكليني. وتقدر كاع تحيد واحد هذاك اللي تانكليني كيما هكا تعاود تانكليني بهاد الشكل، يعني تتصايبو تعاود دار. اذا نخليهم انا بثلاثه نخدم على هذا لي فيرتيكال. سيليكسيوني البلون ديالك كالك دو بلون، خذ باكيت ماجيك كيما قلت لكم طوليرونس كون ناقصه. اذا جيت هنايا 1 2 et 3 سيليكسيونيت الكالك الاولاني اجوتيت ان ماسك دو فيزيون. اذا العود نشوفوا هاد الخويه شنو هو دايرين فيها. تقريبا تيبان نوار، تتبان شي حاجه اللي يعني ما مسيليكسيونياش ها. نقدروا حنا ناجوتيوها. اذا الا كان حابسني كونتور هنايا نمشي للكالك عاوتاني اللي فيه البلون، ناخذ لا سيليكسيون ونجي لو ماسك وندير الغومبليساج ديال كولور بار ديفو وندير الغومبليساج ديال البلون الت سيبريم. اذا انت اوتوماتيكمون تيبان لي هذاك ليماج ديالي اللي بوم دي. اذا بقاو ليا كالك الاخر اكتيفي، ندير بوم تي، ندير شيفت لانكلينيزون ديال 45 نجي نحطها هنا. نقدر نصغر لا حيت زيرو. اذا 45 هي هادي. اذا باكيت ماجيك سي البلان ديالك، خذ باكيت ماجيك 1 شيفت 2 لا بغيتي تزيد هاد لابارتي اللي كاينه هنا. سي الكالك ديالك اجوتي ان ماسك دو فيزيون. سي الكالك الاخر وي نقدروا نبدلو لها الغوطاسيون عاوتاني. اذا الاخر عندنا تقريبا 45 هكايا. اذا حنا غادي نشوفو اكزاكتومون شنو تيوقع. اذا نديروها مانيال بلا ما دير شيفت فوالا. لي تري امبورطون تصغر باش ما يبقاوش يبانو لي ديتاي بزاف. وغادي نجي الكالك اللي الفوق باكيت ماجيك سيليكسيوني 1 بوم زاد اي 2. جي الكالك ديالك اجوتي ان ماسك دو فيزيون. رجع على هذا الكالك ديزاكتيفي الشيناج اونتر لو ماسك اي لو فينييت ديال لو كالك اي بوم تي. هذاك السيناج فاش كينفع؟ نعم فاش كينفع داك السيناج؟ يلا قلتها، قلت لكم دابا تنحرك التكستور ديالي. لا بقى الشيناج يتحرك لو ماسك تا هو. انا بغيت لو ماسك يبقى فوالا. مثلا بوم زاد خليتو ماكتيفي درت بوم تي فوالا بوم تي. اذا تنقول لي خلي الماسك فيكس دور لي التكستور فوالا ايشاب. تنديزاكتيفي تنأكتيفي لو كالك بوم تي
تندير الزوم، نحاول نديروها مانيال بور موا. الت الا بغيتي تصغر شويه. اوكي، العود ديال هاد الكالك هذا الا بغيت نديروه هنا واخا تكون عندنا بيبليوتيك باش نكاموفليوه شويه. اذا هذا اللي واقف هنايا تنسيليكسيوني باغيت ماجيك، نجي هنايا صافي، ورجع الكالك ديالي اللي فيه ماسك، تسيليكسيوني لو فينيات ديال لو ماسك، دير الغومبليساج بالبلون، حيت دابا هذا مصبوغ بالنوار في الماسك، تدير الغومبليساج بالبلون صافي تيبان لك. اذا يا اما الت سيبريم لانه كاين بروميير بلون، يا اما ايديسيون غومبليغ. خصني نرد بالي بارفوا تنهضر معاكم نتوما حافظين لي راكورسي كلافي. دوزيام جروب راه الا ما قلتهاش وما بينتهاش من جايه راه ما غاديش يعرفوها. اذا البلون اوكي بون دير. المهم نتوما في الغومبليساج ردوا بالكم، يعني ملي تيكون عندك كالك جديد مثلا، اوكي انا نحاول نطفي كلشي. غومبليساج كولور دو بروميير بلون، دابا دير نوار اللي في بروميير بلون الت سيبريم. غومبليساج كولور دو لاغيير بلون بوم سيبريم. ملي تندير شيفت سيبريم تتخرج لك لابواط دو ديالوغ باش يلاه حتى تحدد شنو بغيتي. اوكي، الا كان عندك غير جيست اوبجي مثلا ما تبقى ندير لانفيرس بوم شيفت اي سيبريميت بوم دي. الا عندك غير اوبجي وهنا عندك لا ترونسبارونس تدير شيفت سيبريم. اين كولور باغي تعطي النوار، ها النوار غير اكتيفي كونسيرفي لي زون ترونسبارون، هذا هو لا ترونسبارون. فوالا تتكليكي هنايا تدير اوكي بالغاكورسي كلافي. الا بغيت ندير كولور البلون، عندي البلون كوم كولور دو لاغير بلون، ندير بوم شيفت هي اللي تتكونسيرفي لي زون ترونسبارون. الت شيفت سيبريم بوم شيفت سيبريم. الا درتي الت سيبريم راه تتعمر الكالك كامل. اوكي، اذا اكتيفي لي كالك اخرين، هذا سيبريميه لوتيل ديبلاسمون. اذا انا غير او نيفو ديال الغومبليساج. اذا بقاو لي هادو. بغيتي دير تكنيك اخرى، ندير ليماج اللي عندي هنا اللي غادي نديرها بلا ما نبقى نسيليكسيوني لهاد الشيء كامل، غادي نجي نحطهم غير بلون عليها. علاش؟ لانه صافي هادو عامرين. اوكي، اذا نختار شي بيزاج لا اللي بغيتي تختار. هذا ندخلو ديريكتومون الماكيت ديالي، نحاول ندير ترانسفورماسيون مانيال بوم تي يا اوكي. اذا هنايا نحاول نمشي الكالك لي اون لاغير بلون هو الاخر، وتيبقى لك نتايا شوف شنو اللي بغيتي تبين في هذا البيزاج. فوالا بوم تي تزيد مازال تكبرها تخلي غير شي حاجه، سينو شونجي خذ ايماج اخرى. ديبلاسيتها هنايا باش نبينو بان راه كاين العلو شويه، داكشي علاش بغيت لابارتي لي اون. اوكي، اذا هاد الكالك هذا تقدر تسيبريميه لي اون با سيبريمي. اذا ديما ليماج اللي تتكون على الاكستيريور حاولوا تبردوها بزاف وحاولوا تفلوتيوها واحد شويه، يعني دير لها شويه ديال الفلو و ديساتيري لي كولور اللي فيها. اذا هنايا كالك دو ريغلاج تانتي ساتيراسيون بوم او. اذا بغيتي تعطي تانت وحده دير لي كولوريزي تاكتيفيها، سينو انا غادي نخليها في لي كولور ديالها ونديساتيري ونيكلارسي واحد شويه، يعني نبردها واحد شويه ماشي غادي نصومبغيها، يعني ايكلارسي غير ليفي ديال الدجاج لانه هي خارجه على الاكستيريور ما خصهاش تبقى فورس باش ما تاثرش على لي زيليمون لي تري امبورطون. فوالا اذا عندك غير ليمينوزيتي اي ساتيراسيون، هبط الساتيراسيون وزيد في الليمينوزيتي. اوكي، قالت لينا هاد لابارتي ديروها كري ولا شي حاجه،
يعني ناخذ un nouveau calque وناخذ l'outil sélection rectangulaire. voilà نحاول نعطي couleur gris. sélectionner gris اللي هنايا alt supprime pomme D pour moi. دابا نبداو نحطو لي زيليمون اللي غادي نحتاجو. اذا اللي تري امبورطون هو هذا البلان هذا يكون عندكم بروميير بلان وديري لي برودوي. بروميير بلان اي برودوي. اوكي دابا نبدا نشوف لي كولور ديالي قبل ما نبدا نحط يعني لي زيليمون اخرين. نبدا نشوف لومبراج ديالي نشوف لي كولور نشوف لا بغيت نبدا نمشي للكالك الاولاني. لا نطفي هذا الكالك مشي هذا الكالك. بغيت ندير كالك دو ريغلاج غادي ندير الت باش يتابليكا ليا ليه بوحدو. الت اي كليكي كالك ديجا سيليكسيوني. فوالا الت كليكي سير كالك دو ريغلاج. غادي ندي ساتيري بطبيعة الحال تانتي ساتيراسيون. فوالا وندي ساتيريه باش ميبقاش داك الكولور. فوالا العود يكفي انه عندي كل كالك فيه واحد التيب ديال العود. مي غادي نسيليكسيونيهم كاملين. بوم نريكيبيري لا سيليكسيون ديال شاك كالك اللي فيه هذاك العود. بوم شيفت. فوالا بوم اي شيفت تتاجوتي على سيليكسيون. بوم اي شيفت. اذا كاع لا بارتي اللي فيها العود سيليكسيونيتها. سينو غادي نسيليكسيوني 3 كالك اللي فيهم العود ونفيزيونيهم. سي ميو انك بوم دي. لا هاد لي 3 كالك بوم جي جروبيهم او كا ولا درتي شي ايغور ولا شي حاجه تلقى راسك باقيين عندك لي وديبليكي بوم جي جروبي اي بوم جي كلوني ديبليكي. هذا غادي ندير لي بوم او يعني في نديرو كوم كالك سي با لابيل هذوك لي 3 كالك افيك ان جروب. ابخي الت نكليكي على بوطون كالك دو ريغلاج ونمشي تانتي ساتيراسيون. الا بغيت نشونجي لو مود يعني نزيد شويه ديال انكريستاسيون. فوالا نحاول اكتيفي كولوريزي وانا نعطيو لامبورطونس للعود شويه ونزيد نساتيري. فوالا اوكي اذا pour moi اش يبقى لومبراج. قبل ما نبدا ندير لومبراج نحط دي زيليمون مازال باقيين عندي. اذا التكستير فيرمي بوم دبليو اي شنو نشوفو على ouvrir avec Photoshop déplacer directement هنايا بونتي pour moi دير ليماج كبيرة avec version 19 de Photoshop c'est pas l'appel ديرو shift 18 et inférieur obligé shift. ok dans bibliothèque هنايا اكسبري نخلي لا بارتي ديال العود تتبان. فوالا غادي بليز او موان تقدر ديفورمي تقدر. اوكي بور موا ليماج ديجا اذا ربحت هذاك الكادراج ديال العود اللي درت انا والناغيا بلان تيبان كي بحال راه انتيغري مع ديك البيبليوتيك. دابا دوزو شويه لومبراج اي غادي تاخد كالك كري ان نوفو كالك نومي اومبر prendre l'outil pinceau
À mon avis, بدات sélectionner partie par partie. باش ما تخرجش. فوالا باش ما تخرجش عليه. واخا راه كاين لو نوار ما يديرونجيش ولكن. سيليكسيوني كاك لي اون هو، خذ باكيت ماجيك دبليو. بدا بكود بالعود. فوالا. هاد لابارتي كل حاجة نخدمها بوحدها لأنهم ملاقين. بوغ ايفيتي داك البروبليم هادو مازال بعيدين على بعضياتهم. ماشي الكالكلي فيه لومبراج نرجع للبانسو بي. لا لابارتي لي اون با مختاريت لا كولور لا حتى شي حاجة. الت كليكي غير شونتيوني شي كولور من هاد البو هادي كون فونسي. تقدر تكليكي وخذ شي كولور شوية بليز او موان فونسي. Et la forme de pinceau direct, flou. Et l'opacité, la bretite, entre 60 et 70. Voilà. En tout cas, que fait ombre, changer le mode de fusion produit. On a dit pomme Z, ajouter A. Calque en haut, W, ajouter à la sélection. Calque ombre, B. Outil pinceau. نحط واحد البارتي صغيرة. ماشي مشكل. شو مع البرانسيب اللي تيبان. زوم اي هادي تاهي بارتي خصني نخدمها بوحدها. هاد لابارتي لي اون با خصني نخدمها بوحدها لأنه بلي فونسي على لابارتي لي اون. بلي فونسي على لابارتي لأنه لا ولكن ما خصنيش نتوشي هاد لازوم. وسيليكسيوني فوالا شتي علاش قلتها قلتي لي عاودها بزاف. انا قلت لك غادي نتوشي هاد لازون هادي. ولا هو مش انت. اذا pomme D, baguette magique, sélectionnez 4 plans et baguette magique W, sélectionnez 1 et 2. Ombre B. À chaque fois ما نبدا نعاود غتزيد صومبري داكشي علاش سي ميو في لومبراج وداكشي سي ميو انكم تنقصوا من لوباسيتي ديال البانسو. ندوز واحد الكوش الوسط كوش خفيف. نو هذاك خصني نخليه شويه خفيف مازال تبدات. اوكي بوم دي كالك بلون باغيت ماجيك عرفت باغيت ماجيك سيليكسيوني 1 2 بوم زاد خليك تيا بوحدك. لا اتاكي بزون رجع للومبر بانسو بي. Ok, pomme D, plan, baguette magique, sélectionner, ombre, pinceau. Pomme D, désélectionner, sélectionner le plan, baguette magique. Sélectionner bien et sélectionner un dos. البارتي تحت. Voilà. L'ombre B. Pomme D, désélectionner. Sinon, menu sélection, désélectionner. Sélectionnez calque plan et baguette magique 1 et 2. Pinceau, ombre.
Pomme D désélectionnée. Baguette magique. 1. L'ombre. B. Pinceau. هذا ما يصير درتي لون بغيتي تمسح واش غدير؟ صاك في الكالك ديالك. كيفاش؟ تاخد لاكوم. ما عمرني سالت لاكو واحد كتمسح كاع داك الترونسبارونس لا وراه ديجا هذا فيه لا ترونسبارونس. راه كريت كالك بوغ لومبر وانكري كالك بوغ ليميير. حتى انا كنت كندير كل وحده المهم صافي كل واحد وطريقته كندير كل كاب فيه اونبل ديال شي حاجه. Pomme D. Sélectionnez calque blanc. Baguette magique. Sélectionnez de la zone. Et directement ombre. B. Pinceau. Pomme D désélectionnée. Sélectionnez plan. C'est carré. Sélectionnez l'ombre. B. Donc, ممكن ناخد gris foncé, mais j'ai oublié. يعني les parties ديال gris normalement خدام على marron foncé. Marron foncé pour le bois. ولكن خصني من شونجيت لا زون ديال التكستير ما تيبانش لكم بزاف، مي نقدر ندير كولور يعني كيبان نفاغي عليهم كاملين. نقدر نزيد نقص من لوباسيتي لانه كاين شي بلايص. Pomme D, plan, baguette magique, sélectionne et pinceau, sélectionner ombre. La partie, je sais pas شنو داروا فيها. دير لي بلي sombré. ما بقى clair. لا ماشي بانسو، بانسو ما ديما الكالك هو اللي تشونجي لي لو مود دو فيزيون. C'est bon, d'un côté ombrage, c'est bien. D'abord, pomme D, créer un nouveau calque. Lighting. شوف couleur اللي تباز عليه. Lighting خدم سوا بالسوبربوزيسيون سينو انكريستاسيون، لكن سي ميو انكم تخدموا على سوبربوزيسيون. الوغ نبدا بهاد لابارتي حدي اللي خصني ندير فيها الضوء بزاف. نكليكي غناجوتي دابا هنايا درت 100% بونتي نديفورميها اوكي. L'outil déplacement, dupliquer le calque, dupliquer le calque. هادي غادي تكون بروجيكتور لا بوحدها. لا بغيت الت نديبليكي اي بونتي شيفتي alt pour dupliquer. Là, après, tu dupliques en bas, tu as un moyen là.
إذا tous les calques les en light c'est mieux grouper pomme G et changer le mode entre incrustation voilà, et superposition. Incrustation. Incrustation fait une lumière tamisée تقتلها شوية par rapport à incrustation. Incrustation mais l'opacité. Ok? كيف ما كانت عادية زوين. Alors, un nouveau calque, toujours lighting. Prendre l'outil lasso polygonal. Et faire une sélection. Ok? Soit prendre l'outil pinceau. Même couleur, sinon le blanc. Pomme D, désélectionner, filtre, atténuation, flow gaussien, filtre, flow gaussien. قش net, زف, شوية. L'opacité de calque. Sinon, il faut dire l'opacité. Ajouter un masque et prendre le petit pinceau. Opacité 50. Avec le noir. Ok. Un nouveau calque en bas. Des pinceau, clic, ponté, changer le mode, superposition, sinon des remplissages de blanc. Et plus fermer bibliothèque et ouvrir avec Photoshop. Prendre l'outil sélection rapide, sinon baguette magique avec tolérance. Pomme Shift I, l'inverse, et Pomme C, et Pomme V. Sélectionnez calque en haut, et Pomme V. Pour moi, Pomme T, Shift, c'est une vidéo. Hein? كان خلي خير سير خدامين Ombre, Alt, sinon Pomme J dupliqué et changer le mode avec produit. Pomme J dupliqué et changer le mode produit. Pomme Z. Sinon Alt, cliquez sur calque de réglage, niveau. Juste créer un masque d'écritage d'après le calque précédent et activer produit. Ok? Sans ajout de réglage. Après, là, et Pomme W, ou là, محتاج في emplacement آخر.
mais c'est mieux de changer le fauteuil. Pomme V, pomme moi, et pomme T, à mon avis, juste dupliquer avec les. Là, معلش يلا. Toujours avec Shift. On a quelle lumière, c'est bon, c'est pas des bibliothèques, tu vois, que je comme. وعنده لا لامب ديالو بوحدو ما عنديش ديك لا لامب. ديرو خارج ولا كيفاش داك الخط خدام بلا Bravo. Sélectionnez le calque. Ajoutez un masque de fusion. Récupérez la sélection du fauteuil. C'est le calque B. 100%. Normalement, il y a deux lignes jaunes. لا هذاك الخط لا كاين هذاك ديال الكناب ديال الكنابي صافي داك لو ميليو وي نمسح هاد الكونتور هذا اللي تيبان حيت جيت في الوسط ما كانش جيت في الوسط مسحتي معاه حتى اللعيبه ديال الكنار. نو كنابي نتوش با ما متوشيهاش انا ندير له ماسك على هذا ما نتوشيش انا الكالكل ديال الكنابي. Pour moi, pomme D désélectionnée. Pomme W. Serre. بدلي هادشي. Ouvrir. Photoshop. Baguette magique. L'inverse, pomme Shift I. Et pomme C. Et pomme V. Pomme moi, pomme T, avec Shift, zoom en avant. Embryo, Alt, cliquez à la carte de réglage, niveau, et produit, et OK. Et OK. Pour moi, désaturer, Alt, clic, anti-saturation, OK, désaturer. C'est bon. Pomme W. Le personnage a été confié à relier les lampes directement. Pour moi, pomme T, Shift. Pixeliser le calque, bouton droite, pixeliser le calque et séparer les deux lampes avec l'outil lasso. Pomme Shift J, sinon calque, nouveau, calque pas coupé, Pomme Shift J. L'outil déplacement, déplacer un. Out sombreon, pomme L, niveau.
Ok. Pomme L. Ok. خليك هكاك راه ما مقطعاش ولكن لا بيرسي اللي تعطيه. Alors un nouveau calque en haut, là en bas. Pinceau, couleur, c'est pas la peine. لأن عندنا couleur claire اللي en arrière plan. مازال إلا sombreتي l'image اللي en arrière plan باش دير تبين ليميار في هذوك لي دو لامب. البوم زاد. بقى انك تعبي غير بلي بيرسوناج باش تشوف لي شال. نعطيكم واحد الفيشي او بي اس قاش يبان ليا فيشي او بي اس illustrateur téléchargement كون مشى هاد الفيشي Ah, c'est dommage, JPEG. Prendre l'outil lasso. Pomme C. Et pomme V. Le produit. Pomme T. Shift. Non, manoir avec l'arrière-plan blanc. Symétrie axe horizontal. Shift. Voilà. Avec le masque. À chaque fois, je trouve chez personnage. Sélectionner avec l'outil lasso et prendre l'outil baguette magique. Appuyez sur la touche Alt et cliquez à l'intérieur de sélection. Alors pour sélectionner juste pomme C et pomme V. Pomme T. Shift. La canne british noir, l'opacité. Je mets des rangiches, 60. Sélectionnez l'image. L'outil lasso.
Baguette magique, Alt, cliquez à l'intérieur, pensez. L'outil de déplacement, V, Pointer, Shift, opacité 60. هذا هو l'objectif ديالنا. سي با الفيديو غادي يكون وصل لواحد النيفو